سلام بنات، اتمنى تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في قناتكم منوعات عائشه. اليوم جبت لكم واحد الفكرة اللي هي رائعه. كاين ناس يعرفوها، كاين ناس ما يعرفوهاش. مرحبا بكم في قناتكم. ما تنسوش تضغطوا على الزر الاحمر اسفل الفيديو، subscribe او s'abonner او اشتراك، فعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد وحصري. كما راكم تلاحظوا اليوم جبت لكم برك فكرة. هذا كما تعرفوا الكروكي، انا كنت نخدم هذا الكروكي لا غالب غفلت عليه كما راكم تلاحظوا. ها كارثة، انا ما غاديش نرمي ان شاء الله. جبت لكم واحد الفكرة رائعة ان شاء الله، اتمنى تعجبكم ونتمنى تطبقوها في المخبوزات، المعجنات، في اي شيء. شفتوا البنات كارثة عظمى. كاين شي وحده اللي سلكولي. اي المهم اليوم جبت لكم فكرة، معليش هاد كارثة، هذه كارثة وجبنا منها فكرة. غادي ان شاء الله غادي تنفع. غادي نحكموا هذه كما راكم تلاحظوا. هاي الصفايه، ما كاش اللي ما عندهاش صفايه في الدار البنات، ما تقولوش ما كانش. المهم غادي ناخذوا هاد الصفايه وغادي نديروا بهاد الطريقة كما راكم تلاحظوا. هاي نتيا والدرجة اللي راكي حابتها، الا حبيتي تنقيها كاملة مليح. غادي نرمي هذا ونرجع لكم باش ما عاودش يطيح لك هنا. ها كما راكم تلاحظوا، والله لا فكرة رائعة. انا ما نقول ما نكذبش عليكم، هاد الفكرة ما جبتهاش انا، شفتها في الفيسبوك وعجبتني وكنت نخدم، ما كنتش باغا ندير فيديو. من بعد كي شفت الفكرة قلت لي ما لا نشارك معكم هاد الفكرة. انتي هنايا بالدرجة الا حبيتيها تزيدي تنظفيها افضل اكثر. هيا شوفوا الفرق البنات، كيفاش كانت كيفاش رجعت. هاي البنات انا غادي نديرها في ال boîte. ها هي كما راكم تلاحظوا، نكمل كامل الكمية اللي عندي، كمية كامل اللي عندي غادي نكملها ان شاء الله ونديرها في ال boîte. غادي نعاودو مرة ثانية. هاي شوفوا هذه راهي كارثة، ديريها بالسكين غادي تتكسر لك، surtout في الحلويات غادي تتكسر. غادي نجربوها وتشوفوا البنات. ها شوفوا البنات، هذه تاني فكرة، بصح انا ما عجبتنيش كيما الفكرة الاخرى، فهمتوا؟ كاين هنايا وين تتكسر لك هنايا راني نتحافظ عليها باش ما تتكسرليش. شوف ها هي، شوفوا هنايا تكسرت وحافظت عليها وغبنتني. انا ما كذبش عليكم، غادي نخدمها بهذه افضل. صاي غادي نخدمها بهذه افضل. نتوما كل وحده كيفاش. هاي هنا الضغط عليها ما غادي يصرى والو، فهمتوا البنات؟ نتمنى تجربوها وتشاركوا الفكرة الا عجبتكم الفكرة، هي رائعة. كاين شي وحده كتصرى لها هاد الكارثة كيما صرات لي انا اليوم، ترمي هذا كامل في ترميه، علاه ترميه؟ ما نضيعوش هذه النعمة راه عطاها لنا ربي، نحمدو عليها ربي وما نضيعوهاش، ننظفوها. هذه للتذكير، هذه الوصفة تاع ام وليد، فيها زوج حبات بيض، اقتصادية وانا نعتمدها دائما. كما تعرفوا وصفات ام وليد ناجحة 100%، دائما وصفات اللي نقدمها نديرها في المنزل تاعي، وصفات ام وليد ربي يحفظها ان شاء الله. اختصرت علينا المسافة باش ما نضيعوش المكونات. المهم الفيديو هنايا كمل، اللي بغات البنات اللي بغات تخرج من الفيديو هذه هي الفكرة كملت. انا غادي برك نعطيكم بعض النصائح، وشكرا على حسن الاصغاء والمتابعة. بغيت نقول لكم باللي في القناة تاعي كتشوفي بلاها منوعة، اللي بغات تحضر الفصل الاول بالنسبة للسنة الثانية ابتدائي، والسنة الاولى والسنة الثالثة. انا حطيت لكم تحفيظات، تعطي ال portable لولدك ولا بنتك وتخليه يحفظ، ولا تنجمي تحفظيه من الفيديو مباشرة. من الفيديو فيه صور باش تحفز الطفل، فيها صور تاع اطفال. بغيت نخدم هاد الفيديوهات باش يسهلوا على الامهات. en même temps. يا شغل الاطفال يحبوا الالعاب ويحبوا الحيوانات ويحبوا الرسوم. درت فيه بعض الرسومات وبعض. من التوفيق للجميع ان شاء الله. انا غادي نكمل الكمية كاملة اللي عندي، ها هي كما هذه normal، ما فيهاش بزاف. البنات راهم يشكو بلي راني نهضر بزاف، كمل الفيديو نجمو تخرجوا من الفيديو صاي. يا ربي يحفظكم، شكرا لكم، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. تحياتي معكم قناتكم منوعات عائشة، شكرا، الى اللقاء في فيديو اخر، ربي يحفظكم ان شاء الله.